مع الأخ شعيب من ولاية البوليدة، يعمل كموثق. يقول أحيانا تأتينا عقود من مختلف أفراد المجتمع، ولكن الذي يطرأ على هذه العقود أنها تحتوي على معاملات ربوية. حكم هذه الاتفاقيات والرهن على أملاك هؤلاء الناس وإجراء هذه العقود. نعم، بارك الله فيك أخي شعيب من البوليدة، جزاك الله خير على هذا السؤال المهم اللي عنده علاقة بحياة الناس التجارية والاقتصادية وحياتهم الاجتماعية. جاوبك ديانة وقانونا. نعم. ديانة نقول لك يا أخي شعيب، كل حديث النبي عليه الصلاة والسلام المتواترة تؤكد على حرمة الربا. موش فقط اللي كلا الربا، اللي كلا الربا واللي وكل الربا، يعني كلهم أطراف. اسمحوا لي بين قوسين في الرشوة، تلقى واحد يقدم رشوة والآخر يتلقى، وحتى اللي بيناتهم الانترميدير هذاك يسميه دلال الخير أو يسمي روحه دلال الخير. كلهم شركاء في هذه الجريمة وفي هذا الإثم. وربي قال في القرآن الكريم: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. إذن الربا النبي عليه الصلاة والسلام جرم فعل حتى الكاتب، مش فقط وحتى الشهود. إذن هو كل هؤلاء اللي وكل الربا واللي كل الربا والشهود اللي في المعاملة الربوية واللي كاتب الربا، كل هؤلاء شركاء في الإثم يقينا. هذا من ناحية الديانة، يجب أن نبرز ذلك بكل وضوح. وأملنا في الله كبير جدا أن تتغير قوانيننا لتنسجم مع شريعة الرحمن بالقضاء على الربا نهائيا. موش 1% ولا 10% ولا 5%، لازم القضاء على الربا نهائيا. لأن القرآن الكريم حينما قال بصريح الآية: وأحل الله البيع وحرم الربا سواء كان قليلا أو كثيرا. هذا من الجانب الدياني والشريعة. نعم. وجانب القانون أعلم علم اليقين بأن الموثق لا يستطيع طبقا للقانون أن يرفض كل هذه العقود. فبالتالي إذن المطلوب هو أنه ينكر بقلبه، يستنكر بقلبه، يرفض هذه المعاملات بقلبه لتبرئة لذمة الله سبحانه وتعالى، ولكن يطبق مقتضى القانون ويعمل ما عليه من واجبات والتزامات في مكتبه. ونسأل الله عز وجل أن يغير حالنا إلى أحسن حال، فيأتي اليوم الذي تنتهي أو تزول كل هذه المعاملات الربوية، فيرفع الحرج عنا جميعا. إذن دكتور يجري هذه العقود مع إنكاره بقلبه. يجري هذه القلوب ويبرمها مع إنكارها بقلبه.